Voilà البنات، راني كملت وبديت في السطر الاخر كيما العاده. Donc راح نفهم لكم كيفاه. Bon، لاحظوا معايا هنا، juste انا غلقت، درت وحده بال saumon. علاه؟ لخاطر كاينه لازم وين كاين في السطر، اعتذر، السطر اللي ما يقبل راح ندير وحده قبلها saumon والاخرى بعدها saumon. Donc واش يعني هنايا؟ هنا هاي لك هنايا كيما راني هنا، donc كاين saumon قبل la saumon، في au lieu ندير saumon فوق saumon درت saumon قبل le gris، قبل ما ندير saumon فوق saumon، ودرت saumon فوق le gris. Donc وحده قبل وحده من بعد. هنا في الوسط وين كاينين ثلاثة gris درت، خليت فقط الوسطانيه gris. لاحظوا معايا، هاي لك. Donc هنا هاي لك كاين saumon وكاين gris قبلها. Donc هنا راح ندير وحده saumon، غرزة حشو باللون المخالف saumon، وحندير اللون نفس اللون فوق نفس اللون. Voilà، هاي لك حندير من بعد ايضا saumon، وهنا في الوسط حندير وحده gris. هاوليك لاحظوا معايا. Donc كيما راكم تلاحظوا وين كاين ثلاثة gris من التحت درت، donc خليت الوسطانيه برك، الوسط فقط gris. Donc هنا نعاود نشرح لكم ان شاء الله تبان لكم فقط. لاحظوا معايا، درت saumon خاطر علاه وصلت ال saumon اللي حنديرها اللي كانت في السطر السابق. اسمحوا لي ما عرفتش كيفاش نفهم لكم دوكا. وحندير saumon من بعد، هاي لك. Donc وين كاينين ثلاثة gris راح تولي فقط وحدة في الوسط gris، وين كاين ثلاثة gris راح تولي وحدة فقط في الوسط. انا نكمل هذا السطر كاملا نعاود نرجع لكم. Voilà البنات، انا presque قريب نكمل الدور ولا زوج ثلاثة أربعة الخامس انا درتو، donc سبقتكم فيه، راح نفهمكم فيه برك. Donc لاحظوا معايا. Donc هنايا وين كاين غرزة بلون الرمادي راح ندير عليها غرزة ال saumon، عفوا. Donc راح ندير saumon فوق ال saumon، لكن وين كاين ثلاثة راح ندير الوسطانية، راح ندير التي في الوسط حنديرها بالرمادي. Donc لاحظوا معايا دائما بين ال gris وال gris كاين ثلاثة غرز. Bon على باليش كيفاش يقولوا saumon بالعربية، mais c'est saumon voilà ولا le rose. Donc ونزيد ندير فوق ال saumon راح ندير نفس الشيء، اسمحوا لي راح ندير نفس الشيء ونحاول voilà ان شاء الله تكون واضحة برك la caméra. هذا واش راني طالبه. Voilà نجبد الخيط. Donc هنا وحده زوج ندير la troisième saumon. Voilà donc هنا في الوسط وين كاين ثلاثة لازم تكون الوسط رمادي ولا باللون المخالف، tout dépend كيفاش خدمتوه نتوما. ان شاء الله برك تفهموني. هذا مكان نكمل بنفس الطريقة. لاحظوا معايا c'est saumon وحده فوق ال gris تاع السطر اللي قبل راح ندير saumon ونزيد la troisième saumon. راح نلقى روحي بديت في ثلاثة الاخرى بديت، mais الوسطانيه دائما راح تكون gris تاع les saumons راح تكون بلون الرمادي. Voilà نكمل saumon حتى الاخير. واحدة زوج ثلاثة. Voilà البنات انا نكمل نغلق، نروح نجيب le blanc خاطر هنايا راح نبدا ب le blanc، نروح نجيب le blanc نعاود نرجع لكم. Donc البنات راح نحي le zoom، راح هنا راح نحي carrément le gris، نحيه. حنكمل en fait مازال ما كملتش الخدمة به، mais هاوليك واش قعد لي في la bobine. راكم شفتوها كيفاش بديتها، مازال راح نخدم بها، ما كاش مشكلة. Donc هنايا راح نحاول نغلق، حنحاول نغلق بال saumon دائما كيما والفنا نغلقوه، تعرفوا الطريقة je pense c'est bon. L'espace de la mémoire بدا يسينيالي لي. Donc ندخل الكروشي في الغرزه الاولى وندير voilà. هاي لك. الان كيفاش راح ندخلوا ال blanc؟ ال blanc ندخلوه هنا في الوسط، هنا وين كاين le gris راح يوليو 3 saumon. نعاودو نديرو كيما هذا exactement. Donc ال gris تولي وسطانيه، راح ندير 3 saumon. لاحظوا معايا، 1 2 3. هاوليك تخبانا ال gris. وهنا وين كاين 3 saumon وسطانيه راح نديرها blanc. راح نبدا ندخل ندرج الابيض. Donc لاحظوا معايا راح نبدا ندرج في الابيض. Voilà. الا حبيتو ديروا بلون واحد برك غير ال gris وال saumon لكم الاختيار. Donc تعاودوا توليو تخدموا هادية بال saumon نفس الشيء. Voilà. انا هاد le gris بدا يقلقني، donc نقطعو، نزيد نقطعو باش ما يبانليش. Voilà. هنا راح نعاود نولي le blanc، راح نعاود نولي عفوا le saumon تاعي، خاطر مازال انا نخدمو beaucoup plus بال saumon. و maintenant نخبي الخيط هذا. Voilà. لاحظوا معايا. Voilà 2 3. Donc راح نحسب 3، الرابعة حتكون بالابيض. و chaque fois تلقاو روحكم راكم لقيتو روحكم في الوسط الغرزه تاع ال saumon. نقولك انتبهوا فقط، راهو سهل الحساب تاعكم اذا كان صحيح من الاول ما حاش ديروا فيه تغلطوا فيه. هاوليك 3، نلقى دائما روحي في الغرزه الرابعة هي بالابيض. Voilà. هاوليك البنات. Donc نكمل نفس الطريقة، le saumon 2 3. سمحوا لي ما تبان لكم، عفوا 2 3. راني نحاول نحيها هكذا. Donc la quatrième راح تكون ابيض، عفوا راح تكون باللون ابيض. ولا كي حبيتو تكملوا ب le gris، la quatrième راح تكون gris au lieu le blanc حتكون رمادية. هاوليك البنات سمحوا لي خاطر راني نخدم و en face معايا قدامي la caméra، مانيش نخدم فوق ولا الاخر. Donc c'est pour ça des fois تلقاو يدي هنايا. سيت le maximum كيفاش ندير لكم. Donc نزيد نعاود ندير لكم، نحاول كيفاش ما تجيش يدي. Voilà. نحي شوية ال zoom، حندير وحده saumon فوق ال gris، حندير saumon ثاني فوق ال gris راح ندير saumon، ثم saumon وين يبداو 3 تاع les saumons هاوليك، ثم الابيض. نكملوا بهذه الطريقة حتى نهاية السطر، ونتلاقاو في السطر المقبل ان شاء الله. Voilà البنات، انا عاودت رجعت لكم. Voilà voilà voilà. Donc هنا واش درت في هذا السطر، انا قريب نكملو. Donc واش درت فلام نجي نهضر قبيلي اسمحوا لي. Donc في بلاصة ال blanc. درت saumon، يعني درت ثلاثة saumon، في الوسطانيه تاع ال saumon درت ال blanc. كيفاش يعني؟ donc هنا عندي blanc، ça veut dire اللي قبلها واللي بعدها رايحين يكونوا، اعتذر، رايحين يكونوا saumon. مفهوم البنات؟ هاليك رايحين يكونوا saumon اللي قبلها واللي بعدها. voilà، هاي ليك واللي بعدها، هاي ليك saumon في ال blanc، السطر السابق اللي قبلها واللي بعدها، وهي en plus الغرز راح يكونوا فيها saumon. ثم في وسط تاع ال saumon راح ندير وحده بيضاء. انا نخدم بال saumon وال gris وال blanc، راح نفهمكم على هذا الاساس وانتم تبقوه على الالوان اللي رايحين تخدموها، d'accord؟ تفكرت حاجة كي كنت نسج. البنات، ما لازمش يكون الخيط تاعكم élastiqué. لاحظوا معايا، انا الخيط تاعي ماشي élastiqué، مفهوم؟ تسمى كي يكون élastiqué ما يجيكمش، يجيكم معوج، باش نتفاهموا على هذه. تاني تفكرت حاجة واحدة اخرى نسيتها، ان شاء الله برك نتفكرها قبل ما نكمل la vidéo. voilà، donc هاي في بلاصة le blanc، قبل le blanc راح يكون saumon، ولا كيما راني ندير انا. donc le blanc راح يولي اللي قبلها saumon واللي بعدها saumon، هي تولي saumon. donc كاين ثلاثة ما بين البيضة والبيضة، كاين ثلاثة غرز حشو. نتبعو هكذاك نفس الحساب يجيكم سهل. انا راني نشوف برك في la photo تاع la commande وراني ن appliquer فيها. donc الشكل عطات لي deux photos، الشكل كيفاش mais la couleur، رايحين الشكل كيفاش و la couleur والاخر الرسومات راح يكونوا على هاد الاخر ن appliquer وه تما. عطات لي deux modèles نمزجهم عفوا. donc كاين وحده، زوج، c'est la troisième. voilà، هنا راح نغلق، effectivement راح نغلق. voilà، bon، كيما موالفه ندخل ونخرج. البنات، هنا كي ندخل ونخرج، لاحظوا معايا، دخلت saumon، je suis obligée ندخل saumon خاطر الغرزه الاخيرة saumon، mais حنخرج حندير غرزه بيضاء. حنا حنزيدو التزايد، عفوا، بالابيض، حنزيد التزايد تاعي بالابيض. ما على باليش كيفاش حبست لي la caméra، donc راح نعاود نفهم لكم، ما قعدليش بزاف. donc قلت لكم ثلاثة تاع ال saumon قبل بيضاء، عندنا تاع البيضاء راح نديروها قبل بيضاء. هنا حنخدمو ب le blanc plus ونزيدو فوق البيضاء بيضاء، ثم راح نديرو بيضاء.